مع صغيراتنا في الدكتور كيدز. دكتور كيدز على حياة FM، زهرة الحياة. صباح الخير. صباح الخير، صباح النشاط، صباح الفل والريحان، صباح الضحكة البريئة نتاع الأطفال هذوما المزيانين. ونعطيو تسويقة كبيرة لأهالينا في السويقة، وخاصة هالدكتور هذا الشباب المزيان محلاه، طويل جدا هكا، طويل ما شاء الله عليه. عسلامة. عسلامة. عسلامة، صباح الخير، شنو أحوالك؟ لاباس. لاباس الحمد لله. يجي بحذايا يجي. شو اسمك يا دكتور؟ اسمي هارون. اسمه الدكتور هارون. هارون شكون انت؟ شحاوي. اسمه الدكتور هارون الشحاوي. قداش عمرك؟ 5 سنين. عمره 5 سنين. في بالك اللي انت عندك سروال جميل هذا باش ناخذه من بعد نلبسه انا، ها؟ تسلفهولي؟ نعم. باهي، فيه مزيان هذه. شنو هي ذي؟ كلاهم الفار في الليلة؟ ها شنو هي؟ قل لي منين شريته ذي؟ من السوق. من السوق. نجم نلقى واحد قدي انا ذاك؟ نعم. نعم ولا؟ نعم. مزيان فيه هذيا. شنو هي هذيا؟ لا عجبني السروال. شنو هي هذيا؟ مش مخبي في هالطبلية المزيانة، مخبي فطور؟ فطرت ولا مازلت الساعة؟ فطرت. شنو فطرت؟ احكي لي. بسكوت وعصير وكعبة بقلاوة. كعبة بقلاوة؟ بابا سمتي عندك البقلاوة ومخبيها علينا؟ مازالت البقلاوة ولا فات؟ وفات. مش بيك ما قلتليش عندي بقلاوة نجي فطرت معاك، ها؟ ولا تحب تاكل وحدك البقلاوة؟ قداش من كعبة كليت؟ كعبة بركة؟ هذيك هي فطور. شكون جابها لك؟ جبتها من الدار. جبتها من الدار. ما قلتليش انت دكتور نتاع شنو الساعة؟ نتاع سنين. فماش طبيب عينين، ما فماش طبيب أنف. أنت تعرفهم الحواس تاع الجسم؟ 5 حواس تاع الجسم شنو هما؟ ترى قول لي عليهم. حاسة عين. حاسة العين، أي. باهي، وشنو يا أخي؟ حاسة الأنف. أي. حاسة اللسان. أي. سمع. سمع، صحيت. وحاسة يدين. اليدين هي حاسة اللمس. ذوما ربي سبحانه عطاهم لنا باش نتعرفوا بهم على برشا حاجات هكا ولا، ولازمنا نحافظوا عليهم. باهي، نعم ولا لا؟ ها؟ نعم ولا لا؟ باهي. وانت مادام عندك هكا الحواس هذوما الكل، انا عندي حاسة السمع، نحب نسمع من عندك انشودة جميلة واصدقائنا يسمعوا معك. باهي، شنو باش تغنينا؟ انا انسان لي احساس. انا انسان لي احساس. هاي غني لي. هاي. انا انسان لي احساس، املك دوما 5 حواس، بالانف اشم الازهر ولساني يذوق فيما ربي اعطى 5 حواس، سمي هو عيشة ناس. الله الله، عجبتكم الغناية؟ نعم عجبتني حتى انا الغناية، غناها بسرعة بسرعة فائقة. ترى هو رياضي وباهي ومحلاه وما شاء الله عليه، هذاك علاش نقولوا له إلى اللقاء. دكتور كيدز. دكتور كيدز على